مرحبا، شلونكم؟ ان شاء الله كل بخير. راح اسوي لكم حلى الاوريو. هنا عندي هذا بسكت السادة، راح اغطسه بالحليب السائل وارتبه بهذا البايروكس هو والبسكت الاوريو. هاي بعد ما رتبته بهالشكل، هسه راح نسوي الصوص. هنا عندي علبة قشطة، هنا نص علبة حليب مكثف محلى، و4 قطع من جبن الكيري، حلا كلش طيب وحلو، يفيد للعزايم، العصرونيات، راح تستمتعون به. هنا 5 ملاعق كريمة بودرة، راح نخلطهن ونرجع لكم. وهاي بعد ما خلطتهن راح أضيفهن على البسكت وأرتبهن بهالشكل. هسه هنا عندي علبة قشطة، هنا عندي جالكسي خليته بحمام مائي وراح أضيفه على القشطة. وهسه هذا الخليط راح أضيف على الطبقة الثانية وأرتبه. هسه هنا راح أرتب قطع الأوريو على الخليط. بعد ما كملته هذا، هسه راح أوديه للثلاجة ساعة يبرد، وراح تستمتعون بأحلى حلا. وهذا طبقنا بعد ما برد، وإن شاء الله عجبكم هذا الفيديو، ومع السلامة.